ديال هنا فين وكيجوا، ما بغا يجادوه اليوم، ما بغا يجادوه ولا بغا يعوضوه. وهذا الماء انت الديور ها انت تدخل الدار كاع بعدا تشوف كيفاش هنا فين وهادشي ريحته كاع ريحته. شوف الريحة كاع، هي المرض كلشي، هي المرض. زيدوا تكلموا زيدوا تكلموا زيدوا تكلموا زيدوا تكلموا. هادشي هذه راه هربانه غير هاد الدار هذه، هاد الحوش ها انت العجل، ها انت مريض، ها انت العجل مريض الحساسية، باغي مريض، ها كلشي باغي الدراري مرض بهاد الحساسية. هادو باقا شادين ما قاعد طالبين من هاد مولاها خير وحسن. هاد الريحة دريك حتى الحكم هون. واو زعما الريحة عندنا هون محتاجين هون. نفطر فيها نتغدى. نفطر فيها العيل بعدا راه ما تعيط على واحد يسال. كان الدراري مرض بالعينين. ها مرض بالعينين. ها الدري عينيه مسكين، ها هو كلشي بعينه حمر. هو شنو ولا ما تدخل الوقت تقول لي شنو ولا هنا كترضخ. ولا شنو ولا كترضخ هنا عندنا. عندي كاع انا الدراري عند الحساسية، والله لا مريض بيها، هو في المدرسة ما كيشوفش، والله ما كيشوف. قتلوا لي الواد الحار. الواد الحار. الواد الحار طردك حدانا وندوزو من هنا، وبيا الوليد يكون مريض عاد هو ما تيشوفش، عاد يقعد يقول لك امي كيضروني عينيا، لا شوف عيني كي ولا ولد عمي. ها واش غندير؟ الواد اللي جاي شي ما خلاوش يدوزو يشوف، غنمشيو في الولاية. واش هاد واحد المرة كنقيد يا مسنايا كنقيدو هاد الناس اللي مضرين اللي عندهم ديور الطراب. لا ما جاونا الرجالة كيجيو على عيالات. شي ولد عمي قالت لك شنو سنينه ما عاطينا شو سنينه، حنا ما قاريين ما واعيين. قالت لك ها انت ها هي la carte، عطيتها la carte وسنيت، انا ماني قارية شي ماني عارفه شي. وقالت لك حنا كنقيدو هاد الناس اللي عندهم ديور ديال الطراب واللي مضرين. قالت ولد عمي ها هي الدويره شاريها من عند مولاها وما مكملتها كاع في الدين وراها ديال الطراب. وانا قلت لها طلبت هذا السيد ها هو عطاني هاد الدويره دخلت ليها، وقالت لي ري la carte ديالك، عطيتها la carte، قالت لي سنيت، انا ماني عارفه شي وسنيت وسنيت هادشي اللي كاين.